دكتوره، ما جاي اقدر اقرا ابد. okay عيوني، هسه نشيك عيونك ونشوف. اي والله، ولا اقدر اقرا. نهائي؟ ابد. صار لك ايش قد ما فاحص؟ هواية والله دكتوره. okay. بس دلوني عليك، الله يخليك. ان شاء الله خير، ان شاء الله خير. ان شاء الله. اول شيء نخلي هذه هنا. هاي اليمنى قمت ما اشوف بيها. هو انا ما اريدك تشوف بيها. يعني حتى نفحص اليسرى. نشيك اول عدسة هسه. بعدني اليمنى ما دا اشوف بيها. عيوني، هو انا دا اريد اشيك اليسرى. هسه اول وحده شلون دا تشوفها؟ باليمنى ما دا اشوف. عيوني، اني ادري. ها. ادري انت ما دا تشوف بيها، بس انا دا اريد اشيكها. اول وحده ايش دا تشوف؟ دا اشوف ثلاث شنداخات. ثلاث عوادين منا رايحات عليك. okay. قولي جواها. جواها وحده صار شناديخها لي فوق. زين. ووحده شناديخها منا. منا، يعني بهذا الاتجاه. بس هاي اليمنى ما دا اشوف بيها ترى. عيني، ادري. ادري ما تشوف فيها. هسه نشيك العين الثانيه. هذه العدسه، okay. خوش. نشيك العين الثانيه. هسه اليسرى قمت ما اشوف بيها. هسه باليمنى دا نشيك اليمنى. ثالث سره. اول وحده. شنو اتجاهها؟ العوادين عليك. شنداخات يعني هيك صايرة. شنداخات علي؟ منا يعني. okay. اللي بصفها. اللي بصفها صارت العوادين اللي جوا. اي ممتاز، يعني انت تشوف كلش زين. غريبة ما تقدر تقرا. ما ادري. زين، قرانا شيء بهاي المجله. وين؟ هنا مثلا. هاي الصور. ايش تشوف؟ دا اشوف هذا ملعب. زين. إيه، وهذا برج. okay. إيه، هاي هنا حيوانات هاي. okay. اسمح لي. اقرا لي اي شيء. ما اقدر اقرا. ليش، الكتابة مو واضحة عندك؟ لا، واضحة. واضحة؟ اي، بس ما دا اقدر. ماكو اي غواش؟ لا، واضحة عندي. وليش ما تقدر تقرا؟ مو انا ما اقرا واكتب. يعني شنو؟ امي. لا، ليش جاي يمي؟ مو صاحبي بيت جيراننا، هو اجى يمك، كان عيونه هيك چرك، انت مسويت له مناظر، قام يقرا مثل الورد. صاحبك ايش يشتغل؟ طالب بالكليه. طالب بالكليه. إي. يعني هو متعلم يقرا ويكتب. بس كان ما يقرا، انت سويتي له مناظر قام يقرا. هسه انت جاي شو تريد مني؟ اسوي لي مناظر مثل مالات، الله يخليك، حتى لو بس عربي، ما اريد انجليزي اقرا يعني. قوم اطلع برا. الظاهر انت مو انت، يجوز غير وحده، هو طالع عنوان غلط، انت ما تدبريها، والله من شفتك قلت ما تدبريها، قرايه، شو راد القراية؟